قصف بالطيران المروحي على مدينة اللطامنة بريف حماة الشمالي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. قصف بالطيران المروحي على مدينة اللطامنة بريف حماة الشمالي 16/12/2014. 3 براميل متفجرة، برميلين متفجرين دفعة واحدة على مدينة اللطامنة بريف حماة الشمالي. الطيران المروحي يقصف مدينة اللطامنة بالبراميل المتفجرة والدخان يتصاعد. الطيران المروحي يقصف مدينة اللطامنة بالبراميل المتفجرة والدخان يتصاعد. 16/12/2014. ولا تزال الطائرة المروحية في أجواء مدينة اللطامنة.